اليوم جايين جمعية الفيحة وراح نصور أقوى مكان يبيع دياي بالكويت. فرعهم بالفيحة والسرة ومجمع الكوت، ترى موجودين بكل الجمعيات. أول ما تدشون تكفى ريحة النظافة، عجيب المحل. بما أن الصيف دش، متعاونين مع كذا شيف ومسوين وجبات نقدر نقول جاهزة أو سريعة، تقدرون تسوونها بلا أو جاهزة، تقدرون تسوونها بالفرن أو بال air fryer. بعد مع MF مسوين مكعبات صدور دجاج بالبرياني، وايد شغلات عندهم. كيلو ديايه كاملة كبسة تحطونها بالفرن واموركم طيبة. عن كل شيء تقدرون تسوونه بهذه الطرق، air fryer، فرن، بالمقلة، تشوون. صدور الدياي عندهم بدون حقن، وترى يوكلونهم اكل زين، فعشان كذي دياي ديرة احسن دياي راح تجربونه كطعم. هذا ال butterfly fillet صدور الدجاج يا جماعة، عن تجربة قوي. يبي دياية كاملة هم موجود. كثر معاهم غواية فايزين platinum award food safety، جد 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 شغل مرتب. هذا بعد ممتاز، افخاذ دجاج بس بدون عظم. يبي كبده، ترى كل يوم تي fresh. وهذا افضل بيض بالسوق، يوكلون الدياي علف طيب، تطلع البيضة طيبة. جميل، جربوه على ضمانتي. عندهم مثلجات، سمبوسة دياي ومسخن دياي.